صباح الخير ومرحبا بكم معنا اليوم في نصائح جداد في التجميل وفي الجمال في المكياج في كاع داكشي اللي كيخصكم. واليوم غنهضروا على واحد الموضوع اللي كيهمكم بزاف واللي كلكم كتسولوا عليه وكتشوفوه بزاف في الانترنت وفي التلفزيون، اللي هو هادي ليبونج اون سيليكون. كاع دابا لي يوتيوبرز والناس الخبراء ديال التجميل ولاو تيخدموا بهاد ليبونج اون سيليكون اللي كلشي كيسول عليها، باغي يفهم كيفاش القضيه ديالها حتى بنت ولينا كلنا كنخدموا بها. مشيت جبتها لكم اليوم، واليوم غادي نديروا ان تيست عليها وغادي نشوفوا اسكو سا دون ملي كنديروا بها المكياج ولا كنديروا بها الفون دو تان، واش براتيك ولا لا. ولكن الحاجه اللي نقدر ناكد لكم النظافه كاينه، سي تري هيجينيك، حيت في ساعه كتمسح ماشي بحال لي بانسو ولا لو بلاندر اللي كيدخل فيهم الفون دو تان داخل. المهم اول بوين عندنا ليجين تو فا بيان. الوغ اليوم غادي نشوفوا هاد ليبونج سيليكون اللي حتى واحد النهار اكتشفوها ولاو كيديروا بها المكياج، واللي كانت واحد لا يوتيوبرز ما كانش عندها باش دير المكياج، خدات لو سيليكون اللي كاين في لانجري ديالها واستعملاتو واستقات ليها وخرجت هاد لانفورماسيون في انترنت، ولاو الناس كلهم وحتى الشركات والماركات العالميين تيخرجوا دي زيبونج بحال هكا بالسيليكون باسكو ابارامون قال لك الي بيان و براتيك ومزيانه باش دير بها لو فون دو تان. اليوم غادي نشوفوا واش بصح هادي غير جوست هضره ولا فريمون هادي حل معجزه بالنسبه للناس اللي كيديروا الفون دو تان كل نهار واللي يقدروا يربحوا بها الوقت وتعطيهم واحد النتيجه زوينه. بقاو معايا اجي نجربوا كاملين. اول حاجه غادي غنبداو بها، غنديروا لو فون دو تان في السيليكون ديالنا. ابارامون ما خاصناش نديروا بزاف حيت ما كتضيعش ما كتشربش الماتير، كيف اللي درنا بزاف غنوحلوا فيه. غادي ندير فريمون شويه بارابور على داكشي اللي كندير اللي كنخدم بالبانسو. غندير هاد الجهه هادي بسيليكون وغندير هاد الجهه هادي بلو بانسو العادي اللي كنخدموا به ديما، وغادي نشوفوا شكون هو لو ريزولطا اللي زوين ولا واش بحال بحال. فريمون ما لقيتش حتى شي مشكل فيها، الجليس في لابو ما عندناش شي مشكل. في ساعه شحال 3 ديال لي سكوند 4 ديال لي سكوند درتهم باش دوزت هاد لابارتي هادي، وفريمون ما كيبانش كاع دايرها واش بالسيليكون ولا من غير السيليكون ولا حتى شي حاجه. غندير لا ميم شوز من هاد الجهه مي بلو بانسو. البانسو بيان سور غاديش ندير فوق منو، غادي ندير هنايا بحال كيما كندير ديما ونابليكي البانسو. تقريبا نفس النتيجه بالبانسو وبالسيليكون، نفس النتيجه. شفتوا عندي لا ميم شوز. غادي نجرب حاجه اخرى، غنجرب لونتي سيرن ولا هذوك اللي كنديروا باش لي كريون الوميناتور اللي كنديرهم في الوجه، ونشوف واش غتبقى توجور براتيك نفس الوقت ولا لا. بيان سور غادي ندير المثلث ديالي تحت من العين، مثلث هنا ومثلث هنا. ديما هاد الجهه كندير فيها السيليكون وهاد الجهه بانسو. غادي ندورها بحال هكا باش نقدر نخدم القناع. فوالا انا في لو ترافاي مي جاب يلاه بحال ضيعت الوقت بزاف بارابور البانسو. دابا نتيستي البانسو نشوف واش غندير نفس الوقت كو السيليكون. انا لي روندو بالبانسو بلو ناتوريل طبيعي اكثر من هادي، ما كيبانش الفرق بزاف. الا حققتي غتلقي بها البانسو في لونتي سيرن اللي بلو براتيك بارابور ليبونج ديالي. غنشوف واش نقدر ندير بها لا بودر، حيت البلاندر كنقدروا نديروا بيه لا بودر. جاتني بحال ما هزاتش لا بودر بزاف. سي بون فريمون بودرتي بها مزيان. غنشوف البانسو ديالي
في لا بودر لا ميم شوز واحد واحد. غادي نشوف دابا ديرنيير ايتاب اخر تيست غادي نديروه لهاد البونجو هو لو هايلايتر ليكيد. واش نقدر ندير به لا ميم شوز كو البانسو ولا لا؟ حيت بزاف الناس كيستعملوا الهايلايتر ليكيد وخاصهم ديما يستامبيوه بشي استونسيل. Elle n'estompe pas bien الهايلايتر، تضيع فيه الوقت وتضيع حتى الماتير، بحال كتخلي لك لا طراس. الوغ غادي ندير شوف البانسو واش ندير لا ميم شوز. لا البانسو كتشوفوا البانسو الهايلايتر ديالي باقي كاين وما كاينش لا طراس. الوغ كو هنا ما عرفتش جاني لامبرسيون كو بحال ما بانش هنايا هايلايتي بارابور لهذا. الوغ باش نديرو لا كونكلوزيون شوفوا الحاصله ديال التيست اللي درنا اليوم ديال لي بونجون سيليكون و لو بانسو. الوغ في الفون دو تان انا تنقول لكم الاحسن لي بونج بالسيليكون باسكو الي براتيك رابيد اي نفس النتيجه اي اون بلوس النظافه. ثاني حاجه بور لونتي سيرن انا تنفضل لو بانسو اي بور لا بودر بحال لونتي سيرن بحال لو بانسو. وفي ليلوميناتور انا كنفضل لو بانسو. مي الناس اللي بغاو يديروا لو فون دو تان انا كنصحهم يمشيو لي بونجون سيليكون. علاش؟ على ليجيان باسكو اهم حاجه كتخلي لي بونجون سيليكون تكون احسن من لي بانسو الاخرين ومن اي ادوات من ادوات المكياج الاخرى. سورتو اليوم نغتنم الفرصه باش نقول لكم ان لي بانسو لما تغسلوش سا دون تو سامبلومون دي باكتيري، حيت واخا تمسحوا من الفوق بالقطن ولا شي حاجه ولا بالبابي موشوار تيبقاو لي باكتيريا تيدوزو طول طون من في الوجه ديالكم ملي كتكونوا تخدموا بالبانسو. النظافه مهمه بزاف في هاد لي ديستونسيل اي سورتو الا كانوا غادي يقيسوا الوجه ولا يقيسوا العينين. داكشي علاش انا اليوم تندير ان كود كار ديالي هو لي بونجون سيليكون باش ندير لي فون دو تان باش نستعملوها كل نهار. الوغ جيسبر يكون نفعتكم هاد لا ريفيو على لي بونجون سيليكون. الا بغيتو اي حاجه اخرى كتبوا لنا في لاباج فيسبوك ديال ليميسيون وغادي نخدموا معكم كاع لي ريفيو ديال كاع الحوايج اللي بغينا نكتشفوهم ونديروا التيست قدامكم اون لايف ونشوفوا واش مزيانين ولا ما مزيانينش. كنتمنى هادشي يكون عجبكم. نتلاقاو مره اخرى.